السلام عليكم، الصلاة والسلام على حبيبنا محمد آله وصحبه أجمعين. اليوم البنات بغيت نشارك معكم les parfums اللي عندي. كاينين عندي لي زوينين، كاينين يلا شريتهم، كاينين عندي قدام. وبغيت نقول لكم على واحد بارفان زوين يلا شريتها مؤخرا، عجبتني بزاف بزاف بزاف، ما كرهتكمش كاملين البنات تشريوها، عجبتني بزاف. وهاد الاخرين كاينين يعني شريتهم عجبوني، وكاينين غير كاينين عندي ما عجبونيش ريحتهم. غنبدا معكم قبل ما ننسى. بغيتكم تدعموني بغيتكم تدعموني وتشجعوني باش نبقى ندير بحال هاد الفيديوهات، وبغيتكم ديروا مشاركة في قناة ديالي، وشكرا. ودابا غنقول لكم هاد البارفان زوينة بزاف اللي جباتني واللي شريتها مؤخرا، اللي هي Impératrice ديال Dolce Gabbana. هي افضل واحسن دابا عندي. هاد البارفان زوينة بزاف، راه كنستعملها بقى فيها شوية. هي افضل واحسن عندي بارفان دابا اللي كاينين عندي. هي زوينة بزاف، الريحة ديالها بحال الفواكه باردين، وهي ديال الصيف ماشي ديال الشتاء، ديال الصيف. زوينة بزاف، عجبتني بزاف الريحة ديالها. وكاينين الاخرين عاوتاني بحال مثلا Coco Chanel. Coco Chanel هي ديال المناسبات، كنديرها غير في المناسبات ولا في الاعياد. كاينه اخرى هي ديال Mon Paris، ها هي ديال Mon Paris. هي اش غنقول لك، ما بقاتش كتعجبني Mon Paris. كاينه اخرى ديال غوشي، حتى هي غوشي. وكاينه عاوتاني واحدة اخرى ديال Good Girl، لكل تقريبا غتكون عند جميع البنات معروفة، هي Good Girl. وكاينه Scandal، هي Scandal حتى هي ما كتعجبنيش باقي، كنت شريتها وصافي ما عجبتنيش، هي باقا عامرة ما كنستعملهاش بزاف. وتقريبا هذه احسن بارفان هي هذه ديال Impératrice، هي اللي كتعجبني. وديال سميتو، وديال هذه ديال Coco Chanel حتى هي زوينة. Coco Chanel هادو غير صافي شريتهم هكاك ما بقيتش كنستعملهم بزاف. وحبيت نشارك معكم هذه ديال الرجال ماشي ديال العيالات، اللي هي هذه ديال كاملين، هادو ديال الاندلس كاملين. هذه ديال Sauvage، ها هي مكتوبة فيها Sauvage، ما عرفتها واش غتبان لكم Sauvage. هذه ديال الرجال زوينة حتى هي، زوينة بزاف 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 بزاف، احسن من هذه. مؤخرا شراها راجلي ديال مليون، ما عجبتنيش هذيك، ريحتها خايبة. في الاول كانت زوينة، من بعد ما عرفت خيابت، والله الا خيابت. ايوا هادشي اللي كاين البنات، نتمناو تشجعوني في هذا الفيديو. يلا شكرا، مساءكم خير.